أزول أزول مرة في الأول ذي 4 غمار ندونيث لكابيلا لاند مينا لايف وين يبغى ذي ياس ذي قصار. أزول أزول عسلامة في الأول ومرحبا يسون. سلام سلام. كنت توالي مساكي يحمى الحال، مساكي يحمى الحال، نبروفيتي نقيمي طيش تنتبونزي. الزول مرحبا يسوان، السلامة. نكتيلي هاد الذو غادي نيغ. سلام، مرحبا بكم كاع اللي دخلوا عندي، مرحبا مع السلامة. دبدو غادي نيغ، يعطيكم الصحة. سكرا بكا ديك من غوري دي جديدان دي قديمان. ان شاء الله كاع نرد لكم كاع الزيارة. اللي نسيتهم ما ينسى، ما يتقلقوش ندخل عندهم. مرحبا بك شهوة مخالفة وتدابير المنزلية. الزول فلم الزول حبيبتي، الزول الزول مرحبا بك، العسلامة الزول. السلام عليكم جميعا متشرفين الحفلة. الزول مرحبا بك، عسلامة، وش راكي؟ لاباس؟ بدينا نصيفو دوكا. صحيت، thank you على البصمة، يعطيكم الصحة. لاباس الحمد لله، لاباس لاباس لاباس. انا كاع صارة مع الوقت، راكي تشوفي. كاش خرجة اليوم؟ خرجتي شوية اليوم؟ شتا في الجزائر. OK، بصحتكم همالة. موا يتنحى واسمو الغبار هذا كاع واسمو. قالوا لي البارح كانت مغمومة الحية كاع، ماشي surtout اللي عنده l'asthme ماشي مليح ليه، راه يدير حالة. voilà راه يدير صافي تضرب بزاف، كاين شتا بزاف والله. بصحتهم يهمانا بس واسمو موا يتنحى كاع الغبار. شتيه البارح الشتا. بصحتكم. حنا البارح الريح هذاك بارد بارد، بصح اليوم صبحنا هي راهي 20 degrés، ما شاء ان شاء الله. بزاف حبيبتي بزاف. شتي هكذاك مليح مليح والله، مليحة في البلاد. مشتاقين واسمو الماء، surtout الفلاحين اللي واسمو اللي عندهم بحيرات اللي واسمو مساكني ici souffrance. والله مليح مليح عليهم. سلامة. هكذا هذه هي. وانتيا ما ديريش ال live؟ تخدم ضا ال live كميني؟ هم شكون تحفصو؟ ايه réseau تاع البلاد على بالي واسمو ولا تسميدو سي غاردين tellement كي ولف الانترنت نداني عاف روحا mais دينا والله يستقلقي. شو الصراحة كرا بوسان ريحت. يامات بلا تليفون بلا la connexion، يعني الواحد ال moral واسمو يرتاح شويه. بصح كي تحبي تروحي تحوسي على حاجه في الانترنت ما تلقاش، شوفي غير يدور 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 واسمو تقعدي غير تحوسي وين كاين بلاصه باش تكونيكتي. معليش، هذه هي. Anyways، شكرا على الزيارة، شكرا، يعطيك الصحة على الزيارة. مرحبا يسما روتين الزول كنا ساكت في غدارة هم ولاش توفى الساكن لكن الساكنة سعدات الصباح. المرأة الناجحة على السلامة. الزول في اللمدة الزول، هيا صحاب الزول اللي كيدي الساكن، يعطيكم الصحة، ميرسي على البصمة، يعطيكم الصحة. الزول مبقى زول روتين الزول مبقى ما ça va. Je suis viens je viens d'entrer. oh والله ولاد نكسي كيف كيف كشمات في الفراغ، روح مان direct سفاد على شكل خدمة les activités نسن هذيك هي عقليت واقي ما نتراجع من الشغل نس. اه هاو السوارة والله ما تسوت سوارة فنجان لاتاي اسمي ساكن تورا الكيك نيت خدمة غير ظلي وعاد تيت بوسطا. c'est bien mon café، mon café، moi café. صحتك القهوة. كاينة اسمي ساكن تورا لاتاي تسوير فنجان لاتاي قهوة واللاتاي الفهم. ها هي هكا ناس profiter نهنا نخدم les activités نسن قليقي مع كفارا اسميس امواد دعدات قصرا شطح ملا بوديك شمن. المرأة الناجحة روتين femme kabyle، الحمد لله اكشم vois mes vidéos c'est réciproque. شو تكا وكي vidéo c'est réciproque. ناجحة تشقع فنجان القهوة، يعطيكم الصحة، بصحتك بصحتك القهوة. القبائل الحرة live، OK that's why باين. القبائلية الحرة دايما live تسنى تنزل باش تجمع ان شاء الله تلحق. نسات على كل حال مازالت اسمي تخدم لكن تغلق راه صافي من مي في هذا عندي غورس السرسة السنية في اللز زعما امك اسميس تاكي مردودة بإذن الله. réciproque وكي réciproque كزاري غادا شو المعنى النس pour l'heure في السوايع تزل نكي ساعات صعاب ناقصين فيه ما كاين ناقصين كنت سوينا كان ناقصينك يعني اسيدي ربي تتقرا غارة كنقان les Anglais touch the wood لكن يتاكل ناس سوايع وزير كون مخقانك كنت تاكل سوايع فهم المرأة الناجحة. انا ما يسرقونيش يو مليح معايا ان شاء الله برك يكمل هكذا الحنانه معايا ما على باليش ولا زعما ولا عندي شويه زياده زعما نحاوه، بصح دايما كل صباح نلقى عندي بركه. واش قلتي وكيف واش كتبتي réciproque كيسو ما فهمتهاش هذه اللغه تاع تشاينا لكي بالمثيل. واسمو المرأة الناجحة. لا أنا مازالهم 411. انا ما سرقونيش ساعات. ايه ايه، ما سرقوكش، عطاولك برك واش درتي. هذا ما كان، ما كانش مشاهد. مشاهدة صديقة اختي بزاف. انا ما نكذبش عليك، صعيب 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 باش زعما هادو اللي abonné تي عندهم تسناو باش يشوفوا لك، هما تاني هم يجروا على واسمو السوايع تاعهم، فهمتي؟ لازم السوايع تجي تاني من برا، ما هادوك اللي ما abonné اوش عندك و حسابات هادوك، ماشي القناة تسنى غير القناة يشوفوا لك. y a pas des gens qui sont vrais. لا لا، لازم الواحد يحب واش راكي ديري، حب يتعلم. انت راكي تخيطي توري الحوايج هايلين، اللي intéressé، فهمتي؟ انا مجروح، انا مجروح، الله يداويك، مجروحين كاع. هاي هاي روتين، دير الفيديوهات دايما دير فيديوهات. انا عم بالي واسما طلعت للسما، خلاص بدات عندها الشهرية. ها راهي تقول لك مازالها تجاهد، راهي في الجهاد الأكبر مع اسمي واسمها القبائلية الحرة تاني. عياوني والله. انا ما فهمت والو. كيما انايا دوكا القناة هذه تاعي، انا la date مليح ليت يويو هذا في July، juillet. بصح نهار بديت زعما ندير les فيديوهات هكذا، بديت في جانفيي. دوك ما فهمتش انا وقتاش واسمو لازم ندفعها في juillet ولا في جانفيي. اي الحمد لله، moi c'est vrai. إيه هاي روتين تعترف امامك والشاهد الاول. Parce que moi, je passe un an après, j'ai perdu beaucoup. Ok. إنك على حسب واسمو لا لا، ما راحوليش، جاب لي ربي ما راحوليش. كنت نحسب في واسمو في واسمو كي كنت نطلع زعما 40، 41، 42 vues هذيك كنت نحسبهم، ما حبطوليش. bien sûr 1000 ساعة صعب. أنا مازال عندي 2000، راني نجاهد في عليهم. ودوك ما على باليش، ما فهمتش أنا. وزعما ما تزريت كميني اسمي ساكنت روتين. اسمي سما juillet مي فتحة كان يوتيوب كاين إذا juillet مي فتحة إلا أت الخدمة كاين أتشقعة نا ما juillet mi janvier مي بدي تبوستير les vidéos عجب بدي غير زيك زريضة. لازم لك عام. اي عام كاين مثلا ما سموق لا date تسمي فتحة يويو فتحة juillet صافي juillet كتسعو غا سكواس. بصح مي بدي غاتبوستير les vidéos بدي جونفيي ساعات كان يويو ني كان كنت تبوستي غير اما mi janvier بدي غاتبوستير توزي غا شو la date كوي يحسبن ما يحسبن تا كاين juillet نا يحسبن تينا جونفيي. يفوت عام يوليو ينقصوا لك ساعات. هذا وين ما بغانا، هذا وين انا عين ربي حنا الخدمة شوشفني سنت. شو الخدمة إذا حسبنا اسم يويو يويو هذا حسبا اسم تليط يويو سكو اسمي تليط يويو كاسمي لا يويو جانفيي لي جانفيي تبدا بوستي شفيع سميس هكا كسكسني جديد يبدا تبوستي. بصح يويو ياكي ساعات قدي اسمي ساكنة كيف يقولوا العام دوكا 2018 يا voilà. ايه 2018 اللي عندي يويوب، بصح ما بوستيتش حتى واسمو العام اللي فات اللي بديت. يويو c'est difficile، ايه ايه difficile difficile، بصح رانا فيها. انا ما على باليش، انا راني ولا جات جات ولا ما جاتش معليش، انا نجوزو الوقت. أم وليد جزائرية ودادح وسميرة علاش ما داروش حفلات وصلوا الحمد لله. إيه عجل عندهم مشاهدات بزاف. même ça fait un an tu vas perdre les heures، بصح ماشي بزاف. même tu n'es pas posté des vidéos tu vas perdre des vidéos des heures. Elle va, ok, Amina parle avec TikTok va vous aider. آه لا أنا ماشي مزروبة، دوكا هو يتهلا، هو يتهلا في وحدة، ومن بعد أنا دوك مانيش نحوس على واحد يعاوني، أنا حابة نطلع سوايع وحدي، ندير فيديوهات ونطلع واش نقدر، ومن بعد ولا ما لحقتش نشوف اللي يعاوني. بصح دوك لا لا ما انا خفت، قالوا لك كاع يروحوا سوايع هادوك يروحوا، ماشي كيما هادوك اللي ديريهم انتيا، فهمتي؟ أم معاذ والبيت، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أم معاذ والبيت، سناي ولا راكي قناة انتيا la première fois دخلتي عندي، قولي لي ولا قناة باش نعطي لك مفتاح. والله نسيت اختي، والله نسيت، سمحي لي. وعليكم السلام. انا راه يطلعوا حبسوا في 411 ساعة. صافي تصاير 400 نعاود في غير ما دينا 411. كيف واسمو كان يشهدوا بالصدق والله ساعات يطلعوا. تبغى حبيتي تقولي 404.11 ولا 400؟ 400 ما كاش صافي بزاف. والفيديوهات الصغار عندك ولا لا؟ لا راكي ديري في الفيديوهات الصغار. ام معاذ هو البيت، زيدي واسمو تعليق واحد اخر، قولي لي ولا حساب ولا قناه باش نعطي لك مفتاح. عجل last time اختي دخلت لي وحده خسرت لي كاع العرس تاعي، ما نشفاش والله ما شفا. على بالي بلي كاع انا abonné بزاف تاع الناس، خفت صافي وشفت لهم كاع، ما شفيتش عليك اختي. سيلا بيو فيزيك، مساء الخير للجميع، مرحبا بك سيلا، مرحبا بك سيلا. نشفى عليها، نعطي لك مفتاح. مرأة ناجحة ça va سيلا، قالت لك ولا كي ça va قانا سيلا، على بالي قانا، بصح الاخرى اختي هذه الاخرى هذه ما شفيتش عليها. ام معاذ والبيت، جاب لي ربي واسمو ما شفيتش عليك اختي. تعرفوها هذه؟ الله ينور المرأة الناجحة. سيلا بيو قالت لك الله ينورك المرأة الناجحة. كان عندي تليفون واحد اخر نشوف واسمه. أمينة عندك 40 في شهر، ايه 40,000 في شهر. سيلا c'est ton amie. إيه سيلا نشفى عليها على بالي، c'est ton amie سيلا. سيلا 40 K. ايه ça va في short vidéo ياك المرأة الناجحة. وقال لك واسمو، سمعت له البارح يقول لك وانت يا مرأة واسمه روتين شحال صعيب short vidéo تخدم les short vidéo روتين. طالعين. merci ma chérie المرأة الناجحة. أنا مشروط 40 K. ايه مليح ça va طلعتيهم. كي يكون عندك عشرة، عشرة، 10 K، 10 M، يا 10 M. ما نعرفش انا حسابات هادوك. في مانيكيورات. هاي مينا. قالك داش البارح ولا عندك les short vidéo لحقتي 10 M هادوك تقدري تدفعي واسمو القناة تاعك. شروط سهلين المرأة الناجحة. سهلين. روتين، روتين ولي كانت ثمطوطا كي ديك شمناكا ما تصنت خطي. المرأة الناجحة تعرفي المرأة هذه أم معاذ والبيت وقيل خرجت. تعرفيها واسمو؟ شكون اللي يعرفها؟ okay. On a j'ai short on paper. non ما نعرفهاش. إيه، انا ما شفيتش عليها. هنا نشوف عندي هنا. بقاو لك 360، 360، 360. ما نقدرش نشوف ام معاذ والبيت. ما قدرتش اسمنا. لا لا سمعت واسمو داش البارح اللي قال باللي ولا كملتي واسمو ال short vidéo تقدري تبعتي، يبعتوا لك هما déjà تبعتي، تقدري تبعتي القناة تاعك هكذا قال البارح. سقسي شوفي. في الجزائر ما يخلصوش في الشروط. معليش. يا ولا سقسي كمال voilà. إذا في الجزائر أظن ما يخلصوش بالشروط، بالك ماشي كيما زي المغرب والخارج. OK، سقسي كمال بالك يعرف، بالك على بالهم كيتولوا على بالهم كاع هما. بعتيلو les messages مليح، واحد يكملهم. كان يهدر عليهم البارح داش، قال لك مليح الواحد اللي يكمل شورت هادوك فيديو. راهو بإذن الله، بإذن الله. سمحي لي. OK، الله يقبل عليك وعلينا، الله يقبل عليكم كاع، الله يقبل ربي، الله يقبل. شاهدوا لحباباتي انت في الخارج تساعدوني كي تشوفي فيديوهات. ندخل عندك، ندخل اللي دخلوا كاع الفيديو، اللي دخلوا كاع اللي واسمو عندي نشوف لهم. اليوم ما شكيتش، اليوم حتى غدوة، غدوة نشوف لهم، ندخل عندكم نشوف لكم فيديو واحد واحد. Aidez-moi, Amina, les vues à l'étranger comptent plus. Merci beaucoup. والله نسينا، سأحاول يا أختي، سأحاول. واسمو نشوف ولا لا problème بالتليفون تاعي ما نقدرش ندير بزاف، لازم الحساب حساب واحد اخر، فهمتي؟ نشوف لك، ما تقلقيش. مع السلامة، مع السلامة، بالتوفيق. نشوف لك قد ما نقدر، فهمتي؟ سأحاول. والمشاهدة ندير لك مشاهدة غدوة إن شاء الله، نجوز عليكم كاع. عاوني وتما ان شاء الله، وتما عزيزة ان شاء الله نجوز عندكم كاع. ما تقلقيش، روحي برك بالعقل وخلاص. هاي مرأة واسمها بيلية الحرة، هي وقيلا فامي هادي باش تدفع القناة تاعها، هي ما معلقة، هي غير دير لايفات. انت يا المرأة الناجحة ما ديريش لايفات، جاب لي ربي ما يجيونيش notification. انا ال notification هادو كسروا لي التليفون. كي ندخل للدار، دخل برك الانترنت تاع الدار، يدخلوا عندي واحد مور الاخر. وهادوك les abonnés تاع عندهم قبل وما jamais دخلوا عندي. ان شاء الله ما عنديش même pas الوقت باش نكليريهم نحيهم. واسمو درت، دخلت عند وحده عندي بزاف، ومن بعد السمانه هذه كانت تلاقينا في الحفلة، ودرت لها دارت عرض، ودخلت عند العرض تاعها، شفت لها ودرت وخليت لها المي واسمو التعليق et tout. ومن بعد البارح حلت الحفل ودخلت ليها، وبدات تقول لك مرحبا بالجيوش، احتضار، مرحبا بالجيوش. وما غير تقدر تقول برك جيوش جيوش جيوش، ما قدرتش même pas تقول اسم تاعنا. كانت واسمها سامي ديكور هذيك، وانايا ما على باليش شكون واحد اخر نسيت. نبعثوا لها les messages et tout باش تقول اسماء تاعنا، ما تقولش غير جيوش جيوش جيوش. ولينا جيوش دوكا حنا. لا سلامة كمال الزول فلاك، مرحبا بك، السلام عليكم. السلامة كمال، صحيت على الزيارة، حفل موافق ان شاء الله. اي بعد والله زعفت، خرجت من بعد قلت والله ما نكسر راشي سي، وزدت قعدت شوية ووليت نكتب لها les messages تاني باش تقول اسمي، والو ما تسلمش اللي دخلت دوك. ومن بعد تقعد شوية تقول مانيش نشوف في التعليقات، سمحوا لي سمحوا لي. بصح الاخرين كاع تشوفهم كاع، كي توصل الاسم هذاك تاعي معاه هو اسمه سام ديكور هذيك ما تقولهمش، تقول له برك جيوش فلان، جيوش جيوش جيوش. زعفت ومن بعد نحيتها كاع من la liste. هاي كسر راسي معاها. سلامة كمال، مرحبا بك، المرأة الناجحة، مرحبا بك المرأة الناجحة. ولا ها دخل واسمو دوك كانت تهدر عليك المرأة الناجحة، عندها سؤال. هيا تحبس ما تروحش تصلي دوكا، قالت لي نروح نصلي. هاو كمال دخل، سقسيه. الشروط يتخيلوا في الجزائر، شغل شغل يتخيلوا في الجزائر. حنا يحبونا كي نطلعوا لهم اللايفات، ندخلوا عندهم وجاو جيوش، ومن بعد ما على بالهمش كاع بينا. ما على باليش ولا عندكم كاع problème كيما انايا. ضحكتيني الصح. Voilà جيوش جيوش، هذيك هي المرأة الناجحة. شحال عندك ساعات؟ هاو يسقسي فيك كمال دوك. انا كرهت حفلات، ماشي كاع، لا لا، توعنا والمغرب، المغرب تاني كي ندخل عندهم et tout يقولوا لك السلام، يقولوا لك إيه اسمك، هاي دخلت فلانتيا مرحبا بك انتيا، كي غير اليوم دخلتي عندي هاو المفتاح. بصح كي تروح الجهة هذيك الاخرى والله ما يقولوا كاع اسمك. يحبونا برك نطلعوا لهم اللايفات واللايكات. مازالكم تامنوا بالغولة؟ شكون الغولة هادي؟ هاي الساعات عندي 411 ساعة برك، 411. شروط 40 كي كا جيوش. وش من الجيش كمال؟ ايه واسمه الجيوش حنا زعما انت دوكا كي دير partage وحده وحده من هادوك، ومن بعد انا يدخل لي وانا نروح ندخل عندها، كي ندخل عندها تقول لي هاهم جاو جيوش كمال جيوش كمال، بصح ما تقدرش تقول لك اسمك. مينا هاي دخلت عندنا مينا من طرف كمال، هكذا تقولها واسمو، تقول اسم تاع العبد هذاك، ماشي غير يسمونا برك جيوش جيوش. رحنا نديرو واسمو نجيبو لهم الاستقلال. حسادين. واش دير؟ البارح والله زعفتني، كنت مليحة كاع وبديت غير نقدر ندير نكتب لها أهلين وسهلين، حفل موفق، درت لها أحلى بصمة أحلى وادي، هي والله ما على بالهاش كاع. كي توصل تما تقول لك والله ما نقدرش، راهم يطلعوا التعليقات، ما نقدرش نقرا التعليقات. هيا معليش، لازم 4 سنين، عندك الحق الكابيل. non ان شاء الله. دي زاد OK، واسمو المرأة الناجحة، واش واسمو السؤال تاعك؟ من نزلي اي مازالها 360 ساعة. وقتاش تدفعي القناة تاعك المرأة الناجحة؟ جيوش أمينة. أنا مازال ما دارش الجيوش، نهار واسمو يكون عندي سوايع نكمل السوايع تاعي نبدا ندير الجيش. نولي واسمو منا واسمو نبعث صواريخ. mais fait vraiment rigoler. المرأة الناجحة normalement تريقلي مرح تريقلي مرهمش نقصو الآن mince me font mal والله. mais mince كيكا هذا شو تكا mais mince me font mal والله. لا مرهم مراهمش ينقصوا لي ساعات. إيه سوايع ولا جو يعني. واسمو كي ديري répétition هادوك زعما تشوفي زوج خطرات من الحساب واحد زعما من التليفون تاعك ولا كيفاه، bien sûr ينحوهم. بصح كي تجي من جهة واحدة أخرى لا لا. وفيها beaucoup de ايه دايما يلاقى دايما فيديوهات باش يطلعوا صح. نقصوا لي الساعات سيليبيو. سمحوا لي جاتني مكالمة عليها غبت. هو ماشي problème، حتى انايا عندي تليفون واحد اخر، des fois ندخل ونخرج. كاين اللي يقولوا يعني راكي تدخلي وتخرجي تروحي. انا عندي تليفون واحد دي والله des fois même لي ما باش نعيط لها ما نعيطش. يقولوا لك قعدي في واسمو في الحفل تاعي حتى يخلص، ما تقدريش تروحي. des fois كاش واحد يعيط لي انا ولادي غير اعطي لي نشوف نحوس على حاجه هكذا، حتى انا نخرج ونولي. عندي تليفون واحد نخدم به، mais no problème، ماشي problème. انا عندي oui ce que je fais routine كابي اش كذاك. OK OK انا وعد 1000 ساعة voilà واسمو قال لك نعطي لك 1000 ساعة راح توصلك. هايا 1000 ساعة وتيك سوفت تاني قال لك نعطي لك تاني. قولوا والله هيا فرحة، هيا اليوم ترقد ترقد بلا العشاء خلاص كلات شبعت. ها كمال يعطي لك 1000 ساعة. هيا صحيت كمال، يعطيك الصحة كي عاونتها. نصلي من بعد ندخل عندك نشاهد لك حبيبتي، سمحي لي. جروبات جروبات كامل تاع مصلحة، ونتحدى أي واحد راه يفكر في المجموعة يفكروا غير في نفوسهم. OK ايه صح، دايما مصلحة كاينة صح، اللي عنده بس خير. الخير. باش دير كلامك الصح اخي كمال تاع المصلحة. ان انسي like 7 صحي تعطيك الصحة ميرسي سيلا. نعم اخي كمال، اللي خمو في المصلحات الغير نادرين. مرأة ناجحة كاين اللي الصح يعاونو ما نكذبش. ايه صح كاين. اولا بيوتارد likes شكرا امين. اليوم ما نرقدش. على بالي سيليا لا ارقد واحلمي بهم. moi aussi je vais aller faire la prière après إن شاء الله. صحيت روتين يوم بعده. سيلا تضحك، ما الناجحة تضحك، ما الناجحة. نصلي ونرجع. هيا صلاتكم مقبولة، اللي قبل ربي فلا كنت وفلانة حفلات ديريهم ما كاش اللي يجيك. ايه واش دير؟ انا دوك راني برا، جبت دراري يديروا activité تاعهم هنا، ومن بعد قاعدة قلت راني قاعدة ونحل الحفلة، اللي دخل مرحبا به، اللي ما دخلش خلاص ما نلوموش. انا ندخل عندهم كاع نطلع لهم كما يقولوا احلى بصمة، ندير لهم احلى بصمة. des fois نقعد شوية، des fois نروح، معليش معليش ماشي مشكلة. OK انا عندي 1000 ساعة راح احلى بصمة. ايه غير واسمو يحوسوا على احلى بصمة. البارح واحد دخلت باش puisque هو دخل عندي مولف يدخل، وبعد شتو ال live واحد في الليل ولا 12 وقيله 12 ونص، ومن بعد وقيله دخلت عندك تاني البارح وقيله. ايه ومن بعد دخلت كتبت له كاع les messages كاع مرحبا بكم كاع، ومن بعد قال لي نسيتي ما درتيش بصمة، خرجي ولي باش ديري لي البصمة. سيدي قلت له OK مالا ولا على واسمو la signature تاعي تحوس نديرها لك ماشي problème. احلى بصمة. هذيك هي. معليش يويو هذا اللي يستحق البصمة يحب الثاني les commentaires تعليقات. سمحوا لي نصلي ونرجع، بصح نخلي الحفل يمشي. صحي تعطيك الصحة سيلي سيلا بيو، يعطيكم الصحة. هيا ثلاثة يروحوا يصلوا ويرجعوا. راني قاعدة هنا حتى نعيا ونحبس، كي يجيو الدراري نحبس. هيا من الصباح كنت في اسمو في البحيرة تاعي، نحيت الخرشف، نحيت القرنينة، نحيت السلق، ودخلت للدار خرجت الدراري. دوكا راني نريح شوية قاعدة. آي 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 آي. N N N N C. حتى التليفون تاعي طبت. OK ربي يتقبل سيلا، ربي يتقبل عليكم كاع. هذيك هي، يعطيكم الصحة كاع اللي يدخلوا عندي. صحيتها كامل على الزيارة. ماشي خدام اليوم الحد، normalement نتوما وليتو الخدمة اليوم. الجيش الريح، الجيش الريح، مانيش خدام. OK، normalement الحد اليوم نتوما تولوا الخدمة، ال week-end تاعكم خلاص البارح. اليوم سخانة هنا. ديت يمات عندي récupération بزاف. ديت يمات عندي يمات، ديت يمات عندي. Permission بزاف عندك، permission permission ياك، هذه فهمتها وقيلة هكذا بزاف. حطيت أحلى بصمة. مزيان مزيان، واسمو ما نسيتهاش. صباع صباع أحلى بصمة، ما تنساوش أحلى بصمة. هديت permission. فهمت هادي. رفعت المنتدى تاني. هاي شكرا، واحلى بانو وتستاهل. شكرا. les récupérations، هذاك معناتها les récupérations. OK، بصحتك. تستهفي شوية أخ كمال. تستعفى نسيها، تستعفى قاتلك تستهفى. الحفل في السطح. صحيت، يعطيك الصحة كمال، يعطيك الصحة كمال خويا. شحال من واحد خرج، واحد خرجت من عنده غير نكتب والله. سبعة يوجع، سبعة يوجع. درت لهم كاع بصمة، أكيد ناجحة. المرأة الناجحة تكسب تودرج يعجبوني شوية تضحك معاهم وانت باقي غير هدرات الوعود الكاذبة. والله ما على بالي. المرأة الناجحة يا وكل واحد يحوس على نفسه. عباد كيما هادوك واش ديري بيهم؟ والله ما على بالي، انا ما نعرف حتى واحد. anyway انت راجل تعرفهم، حنا نسا غير ندورو برك من الدار للدار، من الدار للدوار، ما على بالناش واش تصاير في الخفاء. حنا نسا حوسة على البصمات برك والساعات، هذا ما كان هذاك تاع برا غير رجال اللي على بالهم واش صاير وراء الأقنعة. والله me font mal, c'est trop, j'écris sans arrêt sans récompenser. أنا خلاص هذه مدة ما دخلت، ما نزيدش ندخل. خدمي على قناتك، هذيك هي. حتى أنا قلت لها هكذا، لازم ما تسناش برك من عندهم. حطي الفيديوهات même ولا ما طلعوش كامل بزاف، يطلعوا شوية، يجيبوا لك شوية ساعات. ماشي لازم تبقاي في الحفلات. ايه كاين اللي يقول لك لازم تثبتي روحك تما، لازم غير يحلو تقعدي تما حتى تخلص الحفلة. والله راني عاقبها نحط جولات خياطة طبخ خلطتها الحمد لله عندي ناسي. ايه voilà هذوك، واسمو يشوفوا لك و ما باليش كيفاه. حفلات عيوني كنت جديدة ما نعرفش خويا كمال. من حفلات هذوك تجيبي الناس تابوني عندهم ويابوني عندك، بصح باش واحد يشوف لك، صعيب. ما تسناش برك من عندهم، لازم ناس جداد يدخلوا، ماشي غير هذوك برك اللي يشوفوا لك. انا نشاهد بالصدق بصح ما نلقاش اللي يشاهدوا لي، نخاف ربي خويا كمال. ايه كاين اللي واسمو صح كيما انايا كي يدخل واحد عندي نروح واسمو نشوف له، ما نحبش تبقى حاجة فيا، لازم نرد الزيارة بالخف قبل ما ننسى. ودايما التليفون تاعي شاعل. ربي معك. ويا وما على باليش انا يوتيوب هذا normalement الواحد اللي عجبتيه يشوف لك، اللي ما عجبتيهش ما يشوفش. ماشي problème برك كي يقول لك واحد نشوف لك، دخلي عندي شوف لك، حطي لي تعليق نشوف لك، à la fin ما تلقى لا تعليق ما والو. معليش anyway ربي معانا. من أول كنت من حفل لحفل، من بعد فقدت لقيت هما اللي راهم مستفيدون مني، ما لقيتش مقابل غير يخافوا باطل، يخافوا باطل. عاملي كيما يعملوك، ديري لهم كيف كيف. ان شاء الله. هذا عملي كيما يعملولك. سيلا مرحبا بك تاني. شربتي قهوة؟ قهوة بالحليب، قهوة ولا تاي؟ أنا شربت لاتاي. أنا راجلي ما يحبش ندير حفلات عليها. الساعات راهم يطلعوا لي كي يفكروني. إيه بالك تخدميها، تخدمي الحفلات كي يكون في الدار واسمو bien sûr ما يحبش. انا وين يدور ما ندورش، وين يكون ما نفتحش تليفون. بصح ندير مشاهدات كاع هكذا، نسمع لايفات et tout، بصح تليفون نحطو وندير واسمو ما AirPods ما يسمعش. He's 54 rated. He's not on my bench, he's on my reserve, so it doesn't do anything to rating. I know that he's 54 rated. Yeah, but he has to. كي في الدار وين يكون ما نديرش الحفلات. حنا نديرو برك. ضحكتيني أمينة. إيه كل واحد العقلية تاعو، حنا تاوعنا ما يحبوش. اللهم امين والمرأة الناجحة. إيه ديري حفلة كي يكون ما يكونش في الدار. okay. وعلى بالك الرجال تاعنا كي يشوفوك بتليفون يتفكروا كلش. وماشي مليحة تاني. الحمد لله راني خدامة على قناتي. هكذا بصحتك، خدمي خدمي خدمي، طلعي فيديوهات everyday دايما. لازم قبول الزوج. إيه لازم يقبل، ولا ما قبلش زعما هو تقولي له ندير لايفات كي ما تكونش انت هنا، بالك يقبل باش ما تقلقيهش. ماشي كي يكون في الدار وانت تهضري في التليفون، تهضري مع الناس في التليفون كاع، هذيك ماشي مليحة، déranger. لو كان يدخل لقناتها ويلقى الحفلة رواحي سلكيها. لا لا ولا ما حبش كاع هذيك باينة، لا لا ما ديرهاش. سيلا سكني مع الناس داري ما نقدرش. فهمتيني؟ ايوا لا لا ولا ما حبش كاع، لا لا هذه باينة. يوميات ريما تو سلام. السلام عليك يوميات ريما. أنا ما على باليش ولا قناة ولا juste حساب تاع الضيف تاعنا ضيوف كمال. No, because my friends call me a nigger when I tag. They call me a black person. ايه صح. They call you what? Say that again? They call me a nigger. That's how they call me. إيه صح كما قلت. واسمو سيلا من احسن ما يعرفوش الناس دارك في بيها. ايه صح. يوميات ريما منورين حبيبتي ريما. OK، تعرفيها؟ تعرفيها؟ ما على بالهمش. ها ها ها، مليحة هادي مالا. صح. يوميات ريما، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم الجميع. يوميات ريما هذه. كمال يا هاي هاي هاي، الضيوف تاعك ياك ريمة؟ الضيف تاعك ياك؟ سيلا زيدي شهدي لي بي PC تاعك. اي ما ما وحدة وحدة بلوكاتني على كلمة هادي PC. قولي لها كان مشاهدة وخلاص، بلا ما تقولي باش بالراديو تاعها تشوف لك. je suis là. مرحبا يسن روتين. يرحب بك الجنة ريم حبيبتي. المرأة الناجحة منورة بك أختي يومية ريم. وعلى يومية ريم هذه قناة تعرفوها؟ قناة المرأة الناجحة. راني نتفرج وحدة، نتفرج الوحدة نكملها 20 فيديو ونخلي فيديوهات. يا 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 اها. مرحبا روتين، ان شاء الله سلام. ميرسي روتين. واحد قال لي قفزي امينه قفزي، قلت واش ندير؟ غير روحي لسحين وقفزي تما. قانا OK، نعطي لك مفتاح يومية ريم. سيلا انا في بداية جون نقفل عام، بداية جون نقفل العام، ودرك ما كملتش 2000 ساعة. حاجة الناس صادقين نتبادل معهم مشاهدة، درت بالصدق. معتكا لندن الزول سي لندن بريج. مع مرحبا يس ونصحاب المعتقة سي لندن. اسمي ساكن توراك la chaîne تاكين مد القناة كنت مدة تساروت. كمال مازال الداكي روتينا غير الدس. انا صحاب المعاتقة وسندورم، مرحبا بالناس معاتقة، ان شاء الله تلحقي ان شاء الله. اهلا كمال خويا. سيلا قاتلك السلام عليكم شهوات ام فدوى وزكريا، حفل موفق. استناو نعطي لكم مفتاح شهوات. وعليكم السلام شهوات. ما زلت بعيدة مرأة ناجحة والظروف ما خلتنيش نحط جديد، راكي عارفة. أحلى بصمة، شكرا شهوات. تحياتي للجميع. اسم اسم من طرف شهوات. مرأة ناجحة ضحكتيني آمنة. سيلا هاي ندير لك like like كمال. استنى نعطيلك مفتاح. هادي او شيوات عندها مفتاح. نزيد واسمها شكون اللي جات من بعد. هادو ضيوف كمال، مرحبا بكم، حفل موفق. جاوت أم فدوى زكريا، جاوت أم زكريا. شكون هذيك تاني؟ معتقة، أرجوكم بعد دوالا معتقة. انتيا قناة ولا حساب؟ معتقة لندن. استنى نزيد ندير لها يوميات ريم. ما حبيتش تعطي لي يوميات ريم. قناة واه ما حبش، ما حبتش. استنى نروح نزيد نشوف المعاتقة هادو. ليش المعاتقة كنزة كيف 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 يقوم يديفك، هي يقوم يديفك. زعما عاد فكا تساروت. اي ما زيزان. قالت لك قناة ريم، ما قدرتش نعطي لها مفتاح. نستناش نروح ال commentaire واحد اخر. OK خلاص دوك رحت. واسمو التعليق الاول هذاك اللي درتي لي، ما حبش، صافي حتى سيت التعليق الثاني ودخل. زيد تعليق واحد اخر، معتقه ولا راك قانا نعطي لك مفتاح. مرحبا يسك، c'est London Bridge. أم فدوى لاباس حبيبة. المرأة الناجحة وقناة. اي خلاص عطيت لها مفتاح. لا أنا على بالي قناة ريم، قلت أمينة. OK like من كمال، like like like. منورين جميعا. OK دوك فهمتها، دوك طلعت راسي انا ماشي واسمو مخصوصة شوية، دوك طلعت راسي فهمت. كمال يعطيك الصحة، شكرا. منورين جميعا. المرأة الناجحة بالتوفيق للجميع. اسم اسم إلى ما صلي وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، عليه الصلاة والسلام. ثم الله بيعلي علي. كما قلتي المرأة الناجحة عندنا كاع مشكلة تاع اللايفات هادو، لازم كي يكونوا وحدنا. حنا عندنا قوانين نتبعوها. عليه أزكى الصلاة والسلام. يومية ريم عليه أفضل الصلاة والسلام. les femmes les routines à Paris aussi. تيطيش ثواب ولو كنا ساكي يحرق الحال. روح علينا كينا تمازيرت، رحت البحيرة تاعي والله تبرونزيت. راني صايمة نروح نطيب فطور. شحال الساعة باش تروحي تطيبي؟ 5. أنا عندي ما نطيبش اليوم، بصح ندير خبز الدار. يومية ريم ادخلي خلي تعليق بعد نكمل ليك like 1000. يومية ريم ادخلي خلي تعليق بعد نكمل like 1000. OK سيلا الله يتقبل المرأة الناجحة. routine femme kabyle سلام. حقك في الجنة وصيامك مقبول حبيبتي. هذا قبل ربي صيام سواطس نصوب الحسنات. routine merci. ما شكرا حبيبتي ريما. ريما والله ما شفيتش عليك، ما على باليش ولا دخلت عندك ولا لا. لا بصح ندخل غدوة نجوز عليكم ندير لكم كاع المشاهدات. مشاهدات من بريطانيا كما قالت لك واسمها في ال live نهار دارت كامل ال live اللي كانت تهدر على بريطانيا العظمى. انا ندير لكم واسمو مشاهدات من بريطانيا العظمى. قانون. هاي هاي كان وحده تاني تدخل عندي تقول لي فريجيدير تاعك معمر ولا لا؟ لا كيما لالاك، انا فريجيدير تاعي دايما فارغ. اه صح. لا ولا ما نقوليش برك اسم. هاي هاي والله تضحكني، والله تضحكني. هيا ندير لكم مشاهدة من بريطانيا العظمى قانون ما كاش كاع تمسخير. فهمت اخك ريما؟ كحلو كحلو يا كحلو، شوفوا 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 كحلو. هاي الطبيعة في بريطانيا العظمى، كحلو كحلو. قالت لي ولا فريجيدة تاعك معمر كيما لالاك؟ قلت لها والله غير دواء معمر بالدواء. مرة ناجحة رايت واسمو سيلا رايت والله تكلا نخاف تكلاشيني. حنا ولادي يحبوا البنان ياكلوا. سيلا تقتليني ضحكنا ولا والله هايلة des fois واسمو كان حوايج وين الضحك، بصح كاين وين كما قال كمال خارج عن القانون dépassé. السلام عليك يا مرحبا بك دادي، يومية دادي على السلامة. ما عندكش المفتاح، أول مرة تدخلي. لازم ديري تعليق واحد آخر باش يعطي يقبل يعطي لك المفتاح. نسي نعطي لك ما نقدرش. ربي ربي يهديها أنا تشفيني. الله سيدي. السلام عليكم يا مية دادي، لا السلامة مرحبا. السنة ومازال Faites attention. Oui, روتين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دادي، مع السلامة مثقلة، سلامة سيلا. كمال سقسات على فريجيدير اللي فارغ باش يجيب لك قفة واقيل. هاي لازم تجي تجيب لي يومية دادي. عرفت كنترحب بك الجنة حبيبتي. إيه راه يا دادي راه كيقوم بديق ما قبلش يعطي لك مفتاح. واقيل ما درتيش البصمة، شوفي برك البصمة واقيلة والله ما قبل يعطي لك مفتاح. و normalement دخلت عندك شحال من مرة والله ما قبل. ماشي مشكلة. المرأة الناجحة روتين. femme kabyle n'oublie pas vois mes vidéos tu apparais les vues à l'étranger nous aide pour les heures. ها ها مثقر روتين ولي ولي مشي تحضر les vidéos. مرحبا خويا كمال، ça va ça va اخ كمال. اخ كمال ها ها ها. فالمرأة الناجحة تضحك عليه تضحك دادي. مرحبا كمال. اخي كمال نسقسيك معليش، درك راني نتفرج الحفل بقناتي ونزيد ندخل لفيديوهات المرأة الناجحة بقناتي الثانية ونتفرج لها. ايه بصح تفرجي ولا واسمو ولا juste ولا حساب برك، تقدري تشوفي لها كاع الفيديوهات تاعها بالقناة تاعك، تشوفي لها برك واسمو فيديو تشوفيه مرة برك وحدة، normalement هكذا. دادي منورة المرأة الناجحة. سيلا أهلا بك. عادي سيلا، الله يحفظك دادي. يومية دادي like like like. سنا نشوف. He's finally in his ايان. Fuck off. Dog, he's a big doggy. Oh my fucking الله ما God. حبش. المرأة ناجحة، ربي يجازيك الخير. شكرا أخي على الإجابة. كما البصمة ما عندهاش علاقة بالمفتاح. إيه علاه ما حبش يعطي لها المفتاح مالا؟ روتين. okay المرأة مع السلامة. طيب فطور، ربي يوفقك. مع السلامة للجميع. المرأة ناجحة. سيلا صحة فطورك مسبق. المرأة الناجحة. What's your thing gonna يومية دادي. المرأة الناجحة أهلا بك حبيبتي. أخ كمال بارك الله فيك. سيلاك بارك الله فيك. المرأة الناجحة روتين شكرا. يومية دادي ترحب بك الجنة خويا كمال. المرأة الناجحة حفل موفق مع السلامة. كرماغا كريماغا السلام عليكم، مرحبا بك كريمة وفيك بارك الله. المرأة الناجحة يومية دادي وعليكم السلام. بس نزيد نشوف هنا. ايوه علاه يعني ما قبلش؟ والله ما قبل، ماشي مني والله ما انايا. شوفي برك ولا درتي abonner. شوفي يومية دادي، شوفي برك ولا درتي abonner هذا. والله ما حبش، ما حب يعطي لي واسمه، ما حبش يعطي لي المفتاح. وتصالي كل مرة ما على باليش. c'est pour ça دوك انا المفاتح هادوك ما نحيتهمش، اللي موالفين يدخلوا عندي ما عندهم المفاتح. انا دخلت واسمو، دخلت عندك يوم درت abonner. ها استنى دوك نشوف. شتي ايه voilà، ايه قلت لك كاين حاجة. ها صالي هكذا مرات مرات ومن بعد ها كمال معناتها ما درتش abonner. وانا دخلت عندها شفت لها الفيديوهات et tout. okay العسلامة، مرحبا بك همالة لأول مرة. مرحبا يس بك، شكرا لك. أنا أيضا دخلت عندك وشفت لك الفيديو نتاعك. إيه على بالي، على بالي خليتيني واسمو تعليقات. إيه خليتيني تعليقات حتى انايا نهار first time نهار دخلت عندك واسمو باش نروح نشوف لك ما واسمو، لقيت التعليق تاعك، من التعليق هذاك دخلت لعندك، ومن بعد لقيت ما درتش abonner ليك، ومن بعد درتو. فهمتي؟ لا، انا ايضا دخلت لعندك. هذيك هي تصرى تصرى. معليش معليش. l'essentiel. I'll give you a dry one. دا كيف هاد السطاد قلان راهو كاين سطاد هنا يلعبوا الدراري البالون. على بها راهم يدخلوا ويخرجوا الدراري، هما يروحوا يلعبوا football هكذا. شكرا لك، يا ربي يحفظك. آمين. كاين صطاد اللي هيك كبير، وكاين صطاد منا وين لا يديروا الألعاب الثقيلة. أنا اسمها كيف يقولوا لها، يوم يددون. شكرا لك، يا ربي يحفظك، يعطيك الصحة. شكرا انت يعطيك الصحة. هيا هيا هيا. وانتي دادي دا خلصتي السوايع تاعك؟ درتيهم كاع؟ مازال سوايع، مازال لك بزاف. انا خصوني بزاف سوايع، راني رايحه بلا عقل برك وخلاص كما قالت الاخرى، ولا دخلت دخلت، ولا ما جابت جابت، ولا ما جابتش خلاص، ماشي مشكله. تقبض دفع. ها يا وكر شوفوا just تروحوا ياسر بعد هنا. يه سويا مازال، يا صافي مازال مخير نولي خير هكذا. نروحو برك بالعقل وخلاص. ديك واحد ولا قريب يخلصهم وما يزرب شوية باش يكمل، ما عندنا ما نديرو. أم بيان، يومية أم بيان، مرحبا بك يومية أم بيان، شكرا على الزيارة. نعطي لك مفتاح، مرحبا بك، أهلا وسهلا. أكشن، شو أكشن كي خساري. يومية أم بيان، كيف حالك دادي؟ لاباس. okay نعطي لك المفتاح. أعطيك ميرسي، شكرا على الزيارة. يومية أم بيان، شكرا، مرحبا بك، على السلامة. الزيارة تاعك الأولى إن شاء الله مردودة. كيف حالك يا أختي؟ حفل موفق إن شاء الله. أنا لاباس الساعة هذه، أنا لاباس. أنا بدينا نصيفو هنا في لندن. اليوم السخانة طلع 20 degree، وما اليوم ما لبسناش الجاكيت. نبع التليفون الدراري يجوزو. دخلتي من طرف كمال، okay ضيوف تاع كمال. مرحبا بالضيوف تاع كمال، مرحبا بك، السلامة، بصحتكم. ميرسي، يعطيكم الصحة، شكرا على الزيارة، يعطيكم الصحة. روتين نو 20 degrés ولا كيف كيف. ومبين لاباس الحمد لله، وانتي راكي مليحة؟ يومية دادي قالت ولا راكي مليحة؟ كمال الضيوف تاعك وصلوا، يعطيك الصحة، ميرسي على المنتدى. أم بيان أهلا بك، ترحب بك الجنة أخ كمال. أم بيان تقول لك ترحب بك الجنة. سلام بين، أهلا بك. دادي أنا تاني دخلت من منتدى نتاع كمال. لا كيف كيف، حتى أنايا كي نشوف في partager حاجة ندخل. يومية بيان، كيف حالك أخ كمال؟ هاو دادي لاباس، لاباس كمال، قالك راني انتيك انتيك، لاباس عليه كمال الحمد لله بخير، راهو بخير، يسقسي عليك الخير. يومية دادي عفوا أخي. يعطيكم الصحة قاع الزيارة، مرحبا بكم. أني طيب، شكرا كمال على الضيوف واللايكات. يومية دادي عفوا أخي. منورين سيلا، كيف حالك يا أختي؟ منين انتي يا أم بيان؟ منين انتي؟ من الجزائر ولا منين؟ شهوات أم خليفة، السلام عليكم جميعا المتشرفين الحفل. أم خليفة يومية بيان، ربي يسعدكم يا رب. دادي وعليكم السلام. شهوات مرحبا بك الأحباب والأصدقاء. الجزائر يا مرحبا بك، أنا عم بالي من الشرق الأوسط. الحمد لله بخير أم بيان. الجزائر الجزائر، العالمي فرفر كمال. شهوة أم خليفة، دادي سيلا المرأة الناجحة كمال. منورين الكل الحضور، اسم اسم. أم خليفة منورة حبيبتي، منورين، منورة حبيبتي. بلادي العزيزة الجزائر. كل واحد عزيزة بلادو، كل واحد يزخ على بلادو. ما كاش لي يشكر لي يشكر لك بلادك، غير انتيا، غير اللي عايش فيها. حنا نشكرو روحتك روحتينا، الاخرين ما يشكروناش. والله انت ما عندك حبيبتي ام بيان. نسيت نقول لكم اللي معنا، راكم عندكم المفاتح، اللي يحب يدخل الاخر يدخل. نعم بالي، على بالي كاع انتم عندكم كمال، بلا ما نقول لكم عندكم كاع. Je suis originaire de l'Est de Sétif. Sétif, Sétif, Sétif. اي سطيف صافي مالا راك mixé مالا كي راك من سطيف صافي راك mix وقيلا تخلط شوية القبايلية ياك كمل. نورتيني ام خليفة. اللي ما عندهاش الاخرى تدخل عندها. راكم قاع هنا نسا. يومية دادي ام خليفة تبعت لك القلوب. سيلا مرحبا بك حبيبتي. دخلوا لبعضكم ولا ما عندكمش؟ جبل بابور. انت من جبل بابور. مرحبا بك خويا كمال. لاباس خويا؟ الشهوات ام خليفة قالت لك ولا لاباس عليك كمال؟ جبل بابور والله نسيت جبل بابور هذا وين كاين، نسيت الخريطة الجغرافية للجزائر. خير الناس. ام خليفة مرحبا بك. الحمد لله بخير وانتي؟ شهوات والله غير لاباس خويا دادي ربي يحفظك. وين كاين جبل بابور؟ بابور جبل بابور دادي ربي يحفظك. دوم ام خليفة كمال. يومية تركوا لي تعليق. اللي دخلت الاخرى تخلي لها تعليق باش تدخل عندها من بعد. انايا من التعليقات تاعكم ندخل عندكم وندير لكم مشاهدات. كي يجي الريح عين الروا جبل بابور. الريح عين الروا جبل بابور في الصيف عين الكبيرة. عين نعرف الفوارة نسمع بها هذه تاني نسمع بهم بصح ما على باليش وين exactly وين كاينه جبل بابور نسمع به. سطيف سطيف أم خليفة يتوحشك الخير ربي يحفظك حبيبتي. حتى أنا تعطيك الوردات. سرج الغول ما تعرفيش. سرج الغول ما تعرفيش. إيه انا ماشي من هادوك اللي خرجوا ما زرت. انا نعرف غير الجهه هذيك تاعنا تيزي وزو حتى برج ملايين غير واسمو نجوز برك من عندها باش نروح العاصمه. هذا ما كان. ما حنا ماشي من هادوك اللي خرجوا. حتى نهار جينا واسمو بريطانيا العظمى ولينا نخرجوا. كنا ما محجبين. شهوة مرحبا بك اختي. من طرف الاخ كمال. تعليم الشؤون المطبخ عندك المفتاح. مريم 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 مرحبا بك مريم الزلفلة مرحبا بك. تعليم الشؤون مرحبا بك كمال. واش راكم جميعا؟ راهم قاع لاباس ولا عليك. اهلا اخي كمال. شهوة ما عندك تعليم شؤون المطبخ هاي دخلت عندك. شهوات كمال مرحبا بك. تعليم الشؤون. OK ام خليفة نورتيني. خلي لها التعليق باش تدخل عندكم بعد. ام خليفة كيفاش راكي مع امتحانات نتاع خليفة؟ ام مريم خليفة رديت الامانة او كانت سنيتي شوية ما ترديش دوكا ومن بعد باش يصدق لك. ما على باليش يقولوا لك روح ولا درتي لها رجعتي لها الامانة direct. OK شهوات عندي سؤال. تفضلي. تعليم شؤون الطبخ، منورين جميعا. انا تاني عندي سؤال كمال ولا تجاوب عليا. انا حليت يويو هذا في جانفي، لا لا، في juillet. بصح بديت نحط الفيديوهات في janvier، juillet، janvier، janvier بديت ندير الفيديوهات. ووقتاش زعما التاريخ تاعي باش نبعث، واسمو، باش نبعث القناة تاعي في juillet ولا في جانفي؟ مريم منورين جميعا. شهوة الرين، ريني معهم، ريني معهم. وشنو ريني معهم؟ ام خليفة، واش هو السؤال؟ تفضلي بالسؤال. يومية دادي. ام خليفة عندي خبر ليك، ديري الحفل نقول لك ماشي هنا. روحي ديري واسمو، ديري الحفل باش تقول لك واسمو الخبر الجديد هذا اللي دخل عندي. غدوة نرجع له ان شاء الله. خلوا لها يوميات ام باين تقول لكم، خلوا لها التعليق باش غدوة تدخل عندكم. تعليم شؤون الطبخ، مرحبا بك من طرف سيلا، سيلا ولا سيلا. أم مريم، أم مريم أهلا، شت عندك؟ أهلا سيلا. تعليم شؤون الطبخ عليه أفضل الصلاة والسلام. تدبير المنزلية دوك على 6 نفتح. مرحبا بكم جميعا، متشرفين الحفلة على 6. شهيوات ام خليفة فتح الحفل تاعها على 6، اللي يحب يدخل عندها على 6. كيف كيف الساعة تاعنا مع الساعة تاعكم كيف كيف. يوميات تقول لك ان شاء الله ام خليفة بالتوفيق ان شاء الله. روتين OK ان شاء الله. هاي دخلوا عندها ديروا لها الزيارة، ما تنساوش البصمة. روتين en France، خاطي يكون oui فرنسا، خاطي الساعة 6 نتمورت الجزائر 6 ناوكني كيف كيف. بصح كون وي 7، روتين فرنسا 7. وكني الجزائر كيف كيف الساعة عندنا. oui إيه ب7 مثلا. إلا تكشمض ال live هكذا أم خليفة تفتح ب7 غروان. انت ما عندك روتين، عادة تكشم دور شهيوات أم خليفة والتدابير المنزلية. انت ما عندك. شهوة أم خليفة مع السلامة حبيبتي. شحال الساعة توريكا؟ قريب 6، صافي قريب 6. هكذا نكشي طاح هاد غلقة صافي في 6 سوا سوا. غاد نروح غادينا نبدا نخدم البصمة ياك شاهي. كنت أدنى صغار ما نبدا نسيلي العالم. طلعوا لي البصمات. like like like. كتاب الشهوات. تكشم الورس direct. بالتوفيق. أم بيان، شؤون الطبخ أنا عندك من زمان أختي، الطبخ تاعك ما شاء الله، ما شاء الله عليكم. يوميات دادي، في أمان الله أختي خليفة. هيا تروح تسوجدي، ما نسبش تخدم ال live ذا. سوى فنجان القهوة. يوميات دادي، في أمان الله أختي خليفة. ما ننساوش إن شاء الله ندخلو قاع عندك أم خليفة. إذا قالت لك أم بيان أنا عندي، عندك دخلت عندك déjà. كاش الخرج انتوما اليوم ولاو الدراري المسيد في الجزائر، بديتو تروحوا للبحر؟ بديتو تبحروا؟ أنا غدوة يولو دراري المسيد، والله عيينا. يومية دادي سيلا، كيفاش كيفاش راكي مع الحمل؟ سيلا هي حاملة، بصحتك يا سيدي. لا والله مازال أم بيان. رضا رضا، مرحبا بك رضا رضا، السلام عليكم وتحياتي أختي وبالتوفيق. مرحبا بك رضا رضا. راني نددش نددش نددش. رضا تحياتي الجميع. أم بيان منورين سيلا، الله ينورك أم بيان. يوميات دادي، راني ربي يطلع لك على خير إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله. سيلا ربي يطلعك على خير أختي. ناعمة للطبخ، السلام عليكم، مرحبا بك ناعمة، مرحبا بك رضا. سيلا وقتاش شهرك؟ يعني دادي تسقسيك وقتاش شهرك. ولا راكم واسمو رضا ولا راك قانا نعطي لك مفتاح. منورين ناعمة، ناعمة نشفى عليها. استنى نعطي لك مفتاح. ناعمة ناعمة، عندك مفتاح. واسمو رضا، رضا ما على باليش انت قانا ياك رضا، راك قانا؟ والله ما شفيت عاجل جويلي. OK ربي معاك بالعقل برك. رضا راك قانا؟ قولي برك ولا قانا نعطي لك مفتاح. Hello. وعليكم السلام يومية دادي، يومية دادي، مرحبا، مرحبا بك. قالت لك مرحبا بك نعيمة. منورين أخي رضا. رضا قانا ولا لا؟ لا، قولي لي، قولوا لي ولا قانا باش نعطي له المفتاح. ورضا ما رد، ما حبش يرد عليا. أين أنت يا رضا؟ But then again, no, that's not. But I'll give you £5 anyway. Cause I, cause from that I got a Koch and Matoma and Polina. إيه. ما حبش يرد عليا. دير لي واسمو تعليق واحد اخر. ايا بركة، دير لي تعليق واحد اخر نعطي لك المفتاح. ما حبش يقبل هذا. مرحبا بك ريدا، اهلا. ماي ديليس، مرحبا بك، منورة منورة شهواتي. مرحبا بك ماي ديليس، شو اخبارك حبيبتي؟ رضا قناة. okay نعيمة قناة. يا رضا قناة، على ما تردش عليا يا رضا. وليد خويا واسمو رياض، انت رضا، بالك باك تكون هو رضا. ما يديليش نعطي لك مفتاح. انت نعرفك. مرحبا بك، مرحبا يسام، مرحبا ما يديليس. شهوات النور نورك. لاباس الحمد لله. قاتلك ان شاء الله ربي يطلع لك على خير. تفكرينا بالدعاء. انتم ادعوا لها ومن بعد تبعت لكم واسمو طمينة. تفليكسي ولك، لي ولك واسمو طمينة في اليويو. منورين بالجميع، منورين شهوات. قالت لك ام بيان شهواتي تم عندك ان شاء الله. دادي دخلوا لبعضكم اللي ما عندوش، يدخلوا لبعضكم. ماي ديليس واش راكي؟ لاباس؟ مرحبا بك، زيارة مقبولة، أول زيارة طليت عليا، شكرا على الزيارة. سيلا أنا من وين؟ حنا نقولو زيارة تاع نفس، نفس زرير تاع نفاس. زرير تاع نفاس. okay ام بيان، وشنو هو الزرير؟ ما على باليش واش من الأكلة هذه، أكلة ولا غير؟ أول زيارة في ال live، بصح كي ندخل في فيديوهات نتاعك. على بالي، على بالي، على صافي كي واش ما عطيت لك مفتاح دوكا، قلت لك أول مفتاح أول زيارة. مرحبا بك، مرحبا بك. على بالي من الجزائر، قالت لك ولاية تاعك. نسكن في الطارف. أهلا بأهل أهل الطارف، خيار الناس. قالت لك أم بيان. صافي طمينة تاعكم نسموها زرير. كيف شكون واش من جهة يقولوا لها زرير تاني؟ زرير احنا نقولوا طمينة. احنا نقولوا طمينة، احنا نديروا طمينة، نديروا واسمو مشوشة، اسمو تقريص نتملالين مشوشة، نديرو المسمن. وكاين اللي يدير زعما الخفاف. هذه هي. دوك الناس تاني زادوا يديروا الحلوى باش يعاونوا بها. يوميا دادي حنا نقولوا طمينة. ام بيان اختي، طمينة تخدميها بالمكسرات والجلجلان. دوك اختراعات تزيدوا لها بكري غير دقيق والزبدة والعسل، دوك تزيدي لها مكسرات وجنجلان. خيار الناس سيلا قالت لك يوميا دادي، سيلا قالت لك الطمينة وحدها نطيبوها في مولد وتاع نفاس نسمولها زرير. OK، ايه كل واحد كيفاه، حنا كاع نسمولها طمينة وخلاص. سيلا الله يحفظك دادي. سيلا الزرير هو القمح مع الحمص والعدس، وكاين اللي يزيدوا له الكاوكاو والخروب. والله هايلة هادي، ها كيف ودهم على هادي كاع هادوم. ومن بعد واسمو تحمصيهم في واسمو في تحمصيهم قبل باش من بعد صافي ديري كيما نديرو الطمينه، تحمصيهم ومن بعد ديري لهم العسل. عطينا la recette. والله هايلين هادو. انا نحط طمينه مع العسل وتشيشه. سيلا عجبتها، إيه مليحة والله مليحة. سيلا نحمصوهم ونرحيهم. شتي انا jamais تفكرت هكذا باش نرحي واسمو surtout العدس والحمص. والله عطيتي لي فكرة، والله نديرها. لا انا ما نديرش ماشي دقيق، لا لا ديك ما ديروش دقيق ولا القمح هذا. والخروب تاني مليح. شتي دادي انا نحب الطمينه نتاع بكري غير بالعسل وزياده والقرفه من فوقها. القرفه هايله، القرفه ريحه تاع القرفه. بصح هذه الطريقه هذه تاني اولا عجبتني، والله نسييها. نديرو لها العسل مع الزبدة. ومن بعد تجمعهم بالعسل والزبدة، bien sûr دير لها décoration من الفوق بالقرفة. صح سيلا بيو اياه نديرو لها العسل مع الزبدة. سيلا راني جاية ثالث سنة حتى تزيد في جويلية وروحي. سيلا دادي نعم نديرو لها هذيك الطمينة تاع تشيتشا شينا تاع السميد ونحمصوها ونزيدو لها العسل و شكون الزبيب، زبيب سيلا والزبدة، الزبدة العسل والزبدة، ماشي زبيب، لا لا العسل والزبدة. كي نفس أرواحي راهي قد قالت لك أرواحي اليوم يدادية سيلا نتاعكم اللي قالني عليها ما نديروهاش. سيلا طمينة تاع دقيق الأحرش نحمصوها ونديرو لها الزبدة والعسل ونزيدو لها بالقطع. هذيك التقليدية هذيك كاع نعرفوها، بصح مليحة الطريقة هذه تاع واسمو puisque واسمو العدس والحمص هادو كاع ملاح على بالك. وتزيدي لها كيما قالت لك، ولا عندك اللوز، ولا كاوكاو ولا pistache، زيدي جنجلان، ترحيهم كاع وبعد ديريهم كيما طمينه كيف كيف، وتجي بنينه وقيله اكثر خير من هذيك التقليديه تاعنا. فهمتي؟ والله مليحه والله، غير نديرها. انا وجدت باش ندير تاع واسمو، يا ربي واسمها هذيك فرينة هذيك تاع التمر، نسيتها واسمها. كنت حابة ندير هذيك، وجدت كلش. دوك واقيلا نسيي هذه تاعها، هذه اللي عجبتني. اختي ريحة العدس والحمص ما تبقاش فيها ريحة، ها ريحة العدس والحمص. ايه واسمو تحمصيهم وما تبقاش. déjà même الحمص، الحمص هذا كيبيعوه، في الحوانت، يحمصوه ويبيعوه، يتباع في بوايط هكذا تشريهم باش تاكليهم كيما كاوكاو كاع. انا شريت déjà وحده بنين. سيلا ما تنسينيش تبعتي لنا. يا ميدادي طمينه يا اختي، هي نفسها وتزيدي تطمعي فيها. normalement انتيا طيبي لها وحده تبعتي لها تاكل بالصحه تاعها. تقنتي مع يومية أم بيان قالت لك تقنتي تاع الغرب، التقنية هذه تاع الغرب هنا لا، واش من تقنية؟ je suis la routine. مرحبا يسم. طمينة نتاع نفاس وحدها تجي بنينة. ايه surtout هذاك النهار كاع كي تحطي تعمري الطابلة والريحة تاع اسمو، انا كي نشم الريحة هذاك تاع المسمانيتو وتزيدي مشوشة معاها، ميحة هايلة الريحة هذه. تزيدي لها كي طيبي القهوة تاع الترموس، ما عندك ما تقولي، هايلة هايلة هايلة. هايلة. وقيل عييتو، راهي قريب، واسمها تحل، راهي مازال دقيقة، واسمها نسيت، يوميات. سنا دوك، OK راهي واسمو يا ربي. نروحو نديرو زيارة ل شهوات، شهوات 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 أم خليفة والتدابير المنزلية. راهي رايحة تفتح دوك. نروحو ندخلو عندها ونديرو لها الزيارة ان شاء الله. الزيارة تاعنا مقبولة. يومية قناتي تاع الغرب من نتاع نفاس وحدها تجيب لينا. OK, je suis là. روتين. OK, يعطيكم كاع الصحة اللي دخلوا عندي. نروحو دوكا ندخلو عند يوميات خليفة. راهي فاتحة دوكا. واش نقول؟ يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي. صحيت يوميات دادي، صحيت روتين. Merci beaucoup. مع السلامة، في أمان الله، مع السلامة. ربي كاع إن شاء الله كاع واسمو الزيارة تاعكم مقبولة ومردودة. ثانميرث فلاون أطاس أطاس. كنت كوني عوز ربي كني تعوز كني حارز ربي. ان شاء الله الزيارة كاين وين كنتي دارة. ثانميرث. This is easy. ثانميرث فلاون مرة. هيا بسلامة، bye bye bye. وتتو غادا نسيني راه كامل. صحيت. فين وكيك خدم تيك تيض. ان شاء الله. هيا بسلامة، bye.